رجعوا الجزائريين وللتاريخ، السلاح اللي كان هناك سلاح ثقيل. قعد الاخوان المصريين تركوه. لا نعم، معروفة هذه. الالوية رجعوا في الطيارة، والسلاح قعد للاخوان المصريين اللي كانوا يحتاجوه. كانوا يحتاجوه.